السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ صلوا على النبي يا جماعة. واحدة بعتالي بتقول ان اخوها مسافر و... وبتقول انا هوية وامي عندها ولد وبنت بس، فاخويا اتجوز في نفس البيت، فامي واخويا اللي قاعدين في البيت، وانا اتجوزت وسافرت مع جوزي، واخويا مسافر ويروح ويجي كل 6 شهور كل 3 شهور على حسب ايه مزاجه. فامي قاعدة تحت ومراته فوق، فبيقول عشان منع للمشاكل فقال لمراته ايه، انا هجيب واحده تمسح وتروق لامي وتعمل لها اكل، عشان ايه ما تتعبيش انت ومالكيش دعوه بيها. قالت له لا ما تعملهاش اكل، تيجي تخدمها ماشي، تروق لها الشقه وتمسحها لها وتمسح السلم مفيش مشكله، لكن ما تعملهاش اكل، انا هعمل لها الاكل واديني انا حق الايه اللي هتديهولها. قال لها مفيش مشكله، المهم تبقوا متراضيين ومش عايز وجع دماغ وايه وتبقى الحياه ماشيه. قلت له خلاص زي ما قلت لك. فبتقول امي كل ما اكلمها الاقيها زعلانه، اقول لها مالك تقول لي مفيش، اقول لها مالك تقول لي مفيش. ففي مره قلت لها ايه كلميني فيديو، لقيت مرات اخويا منزله الاكل، فقلت لها ايه ده انت بتاكلي؟ قالت لها طب ايه مالك؟ قالت لها مفيش. قالت لها طب وريني انت بتاكلي ايه. فبتقول راحت مورياني الصينيه والاكل كله في ورق في اطباق فل. فبتقول لها ليه يا امي بتاكلي في اطباق فل؟ قالت لها عادي بقى، ايه المشكله في ايه؟ ما المهم اللي ايه في اكله وخلاص. قالت لها لا هو انت ما عندكيش؟ قالت لها لا والله مرات ابني مرات اخوكي خدت الحاجه بتاعت المطبخ كلها اللي عندي على اساس ان قالت لي ايه انا اللي هعمل اكل فانت مش تحتاجيهم. فانا قلت لها ماشي. فقلت لها طب ما بتنزلكيش في حاجتك ليه؟ قالت لها ما اعرفش، المهم اللي بتنزل لي في ده خلاص. حتى المعلقه معلقه بلاستيك، وحتى لو بطلع اكل فوق عندها او اشرب بتحط لي في كوبايه بلاستيك وبتشرب هي في كوبايه صيني او ازاز. انا ما اعرفش يا بنتي هي بتعمل كده ليه. فقلت لها ايوه مش فاهمه اشمعنى طب صينيه بعتها لك؟ قالت لها لا الصينيه دي بتاعتي. فقلت لها ايوه مش فاهمه ليه. قالت لها والله يا بنتي انا ما اعرفش هي بتعمل كده ليه، بس هي بتعمل لي اكل مش مقصره، لكن بتبعت لي الفل والمعلقه بلاستيك، انا ليه ما اعرفش كده يا بنتي والله. وعموما ايه كويس ان هي ايه بتعمل لي. قالت لها هو اللي كويس هي بتجيب من عند بيت ابوها؟ ما ابنك ما اخويا قايل لها اجيب لها واحده وقالت لها لا ادينا فلوس حق اللي هتدوها لها الاكل وانا اطبخ لها، لكن خليها تيجي بس تمسح الشقه وتمسح السلم. في ايه يا امي؟ قالت لها طب انا اعمل ايه يا بنتي؟ مش عايزه انكد على ايه على اخوكي، وكويس ان هو بيصرف عليا وبياكلني وبيشربني كده. قالت لها مفيش حاجه اسمها كده، اخويا ما يبقاش مقصر معاكي وبيدفع لك ومش مخليكي عايزه حاجه وانت تبقى